السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناتنا جديدة، يوميات عائلة جزائرية في تركيا. رمضان كريم، اللهم تقبل منا ومنكم الصيام والقيام. قبل ما نبدو هذا الفيديو حبيت نرحب بالجميع اللي انضم لقناتنا ونقول لهم مرحبا بكم، والناس اللي مازال ما انضمتش نقول لهم مرحبا بكم في اي وقت تنضموا لعائلتنا وبكم تكبر ان شاء الله. في فيديو اليوم حبينا نبارطاجو معكم تحضيرات ليلة منتصف رمضان والأجواء الجميلة اللي تتميز بها. نبدأ الآن في تحضير بريوش للسحور. عندي هنا كاس ماء دافي، درت فيه مغرف كبيرة خميرة، مغرف كبيرة سكر، خلطتهم مع بعض خليهم يخمروا. في ال bol درت كاس سكر، نص كاس زيت، وكاس yaourt nature، ولا ما عندكش ديري حليب. خلطهم مليح. ندير حبة تاع البيض تاعي، ندير معاهم sachet فانيليا وخلطهم مليح مع بعض، ومن بعد نزيد الفرينة تاعي و sachet خميرة كيميائية، ونضيف كذلك الخميرة بعد ما طلعت لنا، ونقعد نزيد في الفرينة ونعجن حتى نحصل على عجينة تكون تلصق في اليدين. البريوش الأساس تاعها أن عجينته ما تكونش ناشفة قاسحة، تكون طرية تتلصق باش يجينا خفيف وطري. بعد اللي لمينا العجينة تاعنا، كنتو تشوفوا معايا قوام تاع العجينة كيفاش يكون داير. نديروا لها شوية زيت، نغطوها بالسيليفون ونخلوها تخمر حتى يتضاعف الحجم تاعها، ونعاودوا نولو باش نشكلوها. بعد ما خلينا العجينة تاعنا ارتاحت وتضاعف الحجم تاعها، نديروا شوية فرينه في plan de travail اللي غادي نخدموا فيه، ونحطوها ونشكلوها كرات، وكل كرة نديرها حربوش ونشكلها على شكل حلزون. انا اختاريت شكل الحلزون، هو البريوش معروف عنده اشكال بزاف وشابين، قد تستعملي اي شكل تبغيه. بعد ما كملت تشكيل العجينة تاعنا اليوم، عندي في bol حبة بيض، شوية قهوة سريعة الذوبان، شوية حليب، وندهن بيهم حبات البريوش ونزينهم بالجلجلان ونغطيهم ونخليهم حتى يتضاعف الحجم تاعهم، وندخلهم الفرن على درجة الحرارة 180. وباش نربح الوقت هما راهم يطيبوا، راني نحضر في السفة بالزبيب اللي ما نستغنوش عليها في رمضان. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. صافي نسقسيكم، كل يوم تنوضوا نتوما، راه ملي بدا رمضان كل يوم راكو تجو. نوضوا معليش، بصح انا ماماكم قالت لي الصباح ماكش تقدروا تنوضوا باش تقراو. ما تراطوش الماكلة؟ ها الماكلة ماماكم راه تحطها لكم كي تجوا من القراية، راه تحط لكم تفطروا بها. وسحروا معاكم. تبغوا تاكلوا معنا وتسحروا معنا. بصح كاينه حاجة، غادي تسحروا وتروحوا ترقدوا. صح. خاطرش علاه؟ باش غدوه الصباح تقدروا تنوضوا مصحصحين وتقدروا تركزوا في القراية تاعكم. صح. خاطرش ماش باقي بزاف، سيمانتين ولا ثلاثة تبدوا الفروض تاعكم تاع ال trimestre الزوج. OK. صاي توعدوني بلي تقراو. صح. هي ماشي مشكلة، حنا بروحنا هاك رانا نايضين قدام الرافع، الا كان نعاس هذاك باش ينوض زعما رانا نايضين قدامه. هيا نبدو صح نتسحروا. الايران قادر يموت على ايران، ايهان يموت على ايران. هيا شتي عطاك خوك، هيا كبي لنا حنا ثاني كاع. هي بدو تاكلوا، بدو باش تروحوا ترقدوا. روح قال لك ما نراطوش يا سيدي يا سيدي. وها. بزاف. الروش هنيك ناضت. عجبتكم السفة؟ واه. واه قاعد تقولوا شنو؟ رتب لنا. راكم مع الشيف، الشيف راه طيب لكم. ها؟ تاكلي تمرة الروج؟ تاكلي تمرة؟ تاكلي تمرة؟ ناضيين بكري. هي كولو كولو. يا بنت. تاكلي تشينا؟ تشكي هذا وين ناض؟ راكي ردي ولا صاي حنا باغيين نكملو الصحاب. لا حنا نضنا بكري، normalement 4 غادي sonner، عندنا نص ساعة. معليش شكرا يامات اللي ما نفطنوش راك تنورنا. غاديرو كملت ولدي؟ واه. هيا شرب البن تاعك وروح ترقد. اش غدا ولدي تقدر تنوض ولا تاكل بريوش؟ نعطيك شوية بريوش بالحليب. دوك تكب لك ماماك بريوش بالحليب. شاطر شاطر. خدتي انا تعملي حشبتك. لا بلاد سفه سفه هذه ولدي. هذه سفه جبناها من البلاد في الصيف. لفيف لفيف. شابه. واه. يا بروحها راه بايا اللي هو مربى تاع قايصة. كايس وش هو؟ مشماش. وريتشال هو ال confiture مربى. عندي هنا كمية تاع ال viande hachée، درت لها شوية توم، شوية معدنوس، حبة بيض، على راس المغرف قرفة، ملح وفلفل كحل، مغرف صغيرة chapelure، ونخلط المكونات كاع مع بعض. هنا عندي قرنيع نقيته وغسلته ونحشي بيه ال viande hachée تاعي باش اليوم نحضروا مع بعض طاجين الجلبان بالقرنيع. درت في الكيكوطه شوية زيت، نزيد لها حبه بصل مبشوره نقليها مليح، ونزيد لها مغرف كبيرة طوماطيس concentrée ونقليهم مع بعض مليح حتى تتبان ديك البصله، ونزيدو معاها زوج حبات زروديه قطعتهم والجلبان تاعي، عود قرفه، شوية زعفران، شوية ملح، شوية حرور كحل. نقلي المكونات كاع مع بعض مليح ونمرق بالماء يكون غالي. نبلع كيكوطه تاعي على الجلبان باش يطيب. بعد 20 دقيقة يكون الجلبان تاعي دخله شوية طياب. نضيف القنون اللي حشيته بال viande hachée، نعاود نبلع عليهم ونخليهم كاع يطيبوا مع بعض. هنايا راني نقطع في البطاطا اللي هذه نقليها باش نزين بها طاجين الجلبان اللي حضرناه اليوم. في نفس الوقت هنايا حضرت شوربة vermicelle اللي ما نستغلوش عليها في شهر رمضان. عندي هنا زوج كيسان فرينة، مغرف صغيرة سكر، مغرف صغيرة ملح، مغرف صغيرة خميرة كيميائية، حبة بيض. نخلطهم كاع مع بعض ونضيف لهم ربع كاس زيت. نخلط الفرينة تاعي مع بعض، نبسسها مليح ونضيف لها الماء بالتدريج حتى نتحصل على عجينه تكون متماسكة. هاد العجينة تجي بزاف شابه في الكيش تاع الخضر، بغا بالدجاج بغا بال viande hachée. وبعد ما شكلت العجينة نخليها ترتاح نصف ساعة فما فوق، على الاقل نصف ساعة. وبعد ما ترتاح العجينة مليح نورقها ونديرها في ال plat اللي باغي نستعمله للكيش تاعي اليوم. بعد ما la pâte تاع الكيش تاعنا اليوم راها واجدة، نروح ندير شوية زيت، حبه بصل مقطعه مكعبات قليها مليح، نزيد لها شوية ثوم، شوية فلفله حمراء مقطعه مكعبات، فلفله خضراء كذلك، ونقليهم مليح. بعد ما يتقلاو شوية نزيد لهم طوماطيس مقطعه مكعبات، شوية معدنوس، خليهم يتقلوا كاع مع بعض. وكنت في نفس الوقت قطعت الدجاج مكعبات. ما تخليهم يطيب شوية نضيف الدجاج تاعي وخليه يطيب معاهم، ونزيد فلفله حمراء، حرور، ملح، وسكين جبين، ونخلط كاع المكونات تاعي مع بعض ونخليهم يطيبوا. نحضر بشاميل، درت مغرف دهان، زوج مغارف فرينه، نحمر الفرينة تاعي مليح. وبعد ما تحمرت الفرينة ندير الحليب تاعي ونقعد نخلط حتى تعقد البيشاميل. وكي تعقد لنا ندير شوية فلفل كحل، شوية ملح، ومغرف كبيرة fromage crémé. fromage crémé اللي عندك في الدار استعمليه. نحط فوق la pâte اللي حضرتها الخضر بالدجاج اللي طيبتهم، نعاود ندير فوقها بيشاميل، نسرحها مليح في الاطراف، وندير فوق ال béchamel fromage râpé، وندخلها الفرن على درجة حرارة 180 حتى يحمرنا من تحت ومن الفوق. وهكا يكون الكيش تاعنا بالخضر والدجاج تاع اليوم واجد. قليت الفلفله تاعي، وفي نفس الوقت غليت البطاطا بالماء والملح اللي نستعملها في تشكيل كرات البطاطا المحشوه بالجبن. بعد ما غليتها مرستها مليح، درت لها شوية معدنوس، حبه بيض، شوية ملح، شوية فلفل احمر، شوية حرور كحل، ونخلط كاع المكونات مع بعض ونبدا في تشكيل الكرات تاعي. اللي نحتاج حبه بيض والفرينه و chapelure تكون غليظة بشيفه و fromage. انا استعملت زوج انواع وانت استعملي اللي يكون عندك في الدار. نحشو البطاطا تاعنا بالفرماج ونرمدوها مليح في الفرينة ونديروها في البيض، ومن بعد نرمدوها في ال chapelure، ومن بعد نشكلها ونقليها في الزيت يكون حامي. ونروحوا الآن لتحضير بسكويت البابا اللي نحتاج فيه. عندي هنايا نص كاس حليب، نص مغرف كبيرة سكر، نص مغرف خميرة كيميائية. نخلطهم مليح ونخليها 10 دقائق ونوليلها. وبعد ما تطلع لنا شوية الخميرة نضيف لها حبة تاع البيض وقرصة تاع الملح على راس المغرف و sachet فانيليا. نخلط هذه المكونات بال mixeur مليح ونضيف لهم في نفس الوقت نص مغرف زبدة، ونخلط كاع المكونات مع بعض حتى يندمجوا. كي يندمجوا لنا نزيدو الكاس تاع الفرينة بالتدريج، نغطيها بالسيليفون ونخليها تخمر لمدة نص ساعة. بعد ما خمرت العجينة تاعي نخلطها مليح ونعمرها في les moules اللي باغي نستعملهم اليوم، ونعاود نخليها تخمر لمدة 20 دقيقة. عادا وندخلها للفرن على درجة حرارة 180. وبعد ما تحمرنا مليح ونخرجوها من ال four، نديروها في الشربات وهي حامية. الشربات اللي كنا déjà من قبل حضرناها، اللي نحتاجو فيها كاس سكر، زوج كيسان ماء، شريحة ليمون، ونخلوها تغلي لمدة 10 دقائق ونخلوها تبرد باش البابا تاعنا تكون حامية والشربات تكون باردة. نحطها في الطبق ونزينها بالبرقوق والمشماش اللي déjà كنت حضرتهم من قبل، وهكا يكون طاجين البرقوق تاعي واجد اللي ما نستغنوش عليه في ليلة النص من رمضان. كان عندي هنايا تمر قلعته العلفة وفورته ومرسته ودرته كرات، والآن هذه نحشيه بحبة بندق ونرمده في الكاوكاو. عندي جلجلان وجوز الهند و pistache، نزين بيهم التمر تاعي من فوق. صحة فطوركم، سلمك. صحة صيامكم، سلمك. اللهم تقبل. آمين يا ربي. امين يا ربي، معناتها امين يا ربي. بالتركي نقولوا يا ربيم. هيا كيما كل مرة نقولوا الدعاء تاعنا تاع الصيام. راكم واجدين؟ هيا نبدو ان شاء الله. اللهم اللهم اني صمت إني صمت وعلى وعلى رزقك رزقك افطرت، أفطرت، ذهب ذهب الظمأ ظمأ وابتلت وابتلت العروق العروق وثبت وثبت الأجر الأجر إن شاء الله. إن شاء الله. آمين يا ربي. آمين يا رب العالمين. كاينة حاجة بغيت نقولها لكم اليوم. اليوم هو ليلة نص رمضان، ليلة النص تاع رمضان، وبغيت نسقسيك لوجين وقاديرو واش معناتها ليلة النص؟ شا معناتها؟ معناتها نص رمضان، نص رمضان معناتها النص تاع رمضان راه فات وراه باقي لنا ان شاء الله النص الزوج، يعنيك رانا دخلنا في ال 15 يوم الاخيرة. ان شاء الله ربي يكون تقبل منا الوقت اللي فات ويتقبل منا الوقت اللي راه جاي يا رب العالمين. خاطرش ولادي هذا رمضان occasion، فرصة لا تعوض. على بالي راكم عادة صغار، بصح معليش حنا نحسيو ال maximum، كيما قال لك نزرعوا فيكم دي الحية. هذا رمضان اي حاجة ديرها كيما في المدرسة، كي تخدم غاية وتعطيك المعلمة تعطيك 20 و30 نقطة شابه، donc في رمضان كيما هكا نقطة غير 20 صاي. هيا دوك نبدو ناكلو ان شاء الله. ها هيا نبدو ان شاء الله. اليوم الزياخه بدلت لكم التمر. ها؟ دويرة ولت. دويرة، هذاك التمر مخدوم مستيكي. الشوربة. أنا تانك تعجبني. ايام صحتكم. خبركم ما تغيروا فينا، خلينا نكملوا التصوير باش ناكلوا هذيك. عجبتكم؟ واه. انا بغي نشوف هذيك خرجت. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يم يم يم. Birthday to you. Birthday to you. Birthday. ايام صحتكم صحتكم، شهيتكم بالجنة. رمضان كريم، صحة صيامكم، صحة فطوركم. حبينا نبارطاجيو معكم اليوم فطور منتصف ليلة رمضان اللي من العادات تاوعنا يكون spécial ومن الضروري يكون يحتوي على طاجين الحلو. وهذه المناسبة كانت فرصة باش نحكوا لولادنا على العادات والتقاليد اللي نديروهم حنايا في هذه الليلة، وقرينا مع بعض القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. ايوا ولادي راكم ça va، راكم جايبينها، نبقاو كيما كنترينو عليها ان شاء الله باش ما يجي يكمل ان شاء الله شهر رمضان المبارك تكونوا حافظين شوية صورات باش ان شاء الله بشوي بشوي لوجين. انت كي داخله 7 سنين، داخله 8 سنين، تبقي تيتيليزيهم ان شاء الله في الصلاة تاعك. راكي تصلي معنا التراويح، راكي تصلي معنا الصلوات، بصح راكي غير تسمعي. ها هي تبقاي تقري هكا، تقريهم كي تصلي وحدك. ها بنتي غادي انت تانيك راك 6 سنين داخل 7 تانيك وديت تتعلم. اخويا شنو قلتي لي على الصلاة على رمضان؟ شنو قلتي لي نصوم ما نصوم؟ كل خطرة يصير صوم في النهار، يصير صوم نهار. معليش بنتي دوك انت راك عاد صغيرة، صومي غير نص نهار، عاود خطره واحدة اخرى لحقيها حتى العصر، عاود خطره واحدة اخرى صومي كاع معنا من الأذان تاع الصبح كاع نهار كاع. وانت قادر يضرب شوية نتايا، شوية معليش بشوية بشوية بشوية. وهذا مهم كي تصوم تحس روحك دير في حاجة مليحة، هاكا تصوموا معانا وهذا والتمر بالحليب كيما مداري. غاية حيه رمضان شباب يعجبكم، عجبتكم العقلية هكا التقاليد تاعنا كلشي عجبكم ولا ذي؟ ايوا حنا هذه هي، حنا ال message تاعنا انكم حاجة تبغوها كي تبغوها ديروها وحدكم، بلا حنا ما نضلوا نحرصوا عليكم ولا نزقوا عليكم. حنا نحرصوا عليكم شو ما نحرصوش، بصح ولا سيما نتوما خاصكم تبغوا دي الحية. عجبتكم خير من العادي، رمضان خير من العادي. ها خاص نعقل العام اللي فات زعفتي كي جا العيد قلت لي ما نبقاوش نديرو كيما رمضان، قلت لك لا بنتي رمضان جاي spécial نيشان. هي صح ولادي الله يعطيكم الصحة بارك الله فيكم. هيا رواحوا دوك نتقهووا شوية. هيا رواحوا ولادي. سلام. سلام. رمضان كريم. سلام. وهكا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم واستفديتوا منه، وما تنسوش ديروا لنا like، اشتراك، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. بارطاجوا هذا الفيديو مع اصحابكم وحبابكم. كتبوا لنا في ال commentaire العادات والتقاليد تاعكم بهذه المناسبة. اريج هاكي مامي، ها هاكي مامي، وريني شوف باب الروش شباب. حنانة زحيف هذاك لاتاي شحال.